تحياتي. النهاردة هنتكلم عن الفنانة نعيمة الصغير. يلا بينا نبدأ الفيديو. أهلا بيكم. الفنانة نعيمة الصغير بتتمتع بقدرة كبيرة على إتقان الدور اللي بتقدمه، فيستطيع المشاهد أن يصدق أن هذه الشخصية هي حقيقتها عندما قدمت دور الكتعة زعيمة العصابة البيج بوس اللي بتخطف الأطفال وتسرحهم في الشارع وهم صغار، وده طبعا في فيلم العفاريت. وكل من شافها كان يريد الذهاب لقتلها على ما تفعله. وكانت الحماة الشريرة القاسية اللي بتحرض ابنتها على خراب البيت وزوجها، وده كان في فيلم الشقة من حق الزوجة. وطبعا الكثير من الأدوار اللي قامت بيها الفنانة نعيمة الصغير المحفورة في أذهاننا ولا نستطيع إنكارها، فهي شريرة الشاشة المصرية. وفي البداية نتكلم عن نشأتها. الفنانة المصرية نعيمة عبد الجواد الشهيرة بنعيمة الصغير ولدت في 25 ديسمبر سنة 1931، وهي من أبناء محافظة الإسكندرية. تزوجت من محمد الصغير وبدأت معاه وعملت كومونولوجيست في الكباريهات معاه. بعد كده عملوا معا في فرقة إبراهيم حمودة، وأيضا عملوا مع بعض مع إسماعيل ياسين. كمان هي لقبت بنعيمة الصغير نسبة إلى زوجها محمد الصغير. في بداية حياتها الفنية الفنانة نعيمة الصغير لم تهتم بالظهور على شاشة التلفزيون أو الوقوف على المسرح. اتجهت للعمل في السينما في الأربعينيات، وكان دخولها السينما بمحض الصدفة لما قابلت المخرج الراحل حسين الإمام على أحد شواطئ محافظة الإسكندرية بالصدفة، وعندما رآها أعجب كتير بموهبتها وقام بترشيحها لفيلم اليتيمتين مع سيدة الشاشة العربية الفنانة فاتن حمامة وسوريا إبراهيم. وهنا كانت قامت بدور المطربة في الفيلم وقامت بأغنية طب وانا مالي. وزي ما كلنا عارفين ان الفنانة نعيمة الصغير اشتهرت بالأدوار الشريرة والقاسية، وذلك بسبب ملامحها الحادة وصوتها الأجش الغليظ الغريب اللي كان وراه قصة كبيرة سببها كوب شاي. فالغيرة بين السيدات شيء لا يمكن إنكاره، فكيدهن عظيم. والسبب وراء تحطيم حلم نعيمة الصغير في الغناء اللي كان أمنيتها الكبيرة هو إن إحدى زميلتها وضعت لها مادة في كوب الشاي كي تقضي على أحبالها الصوتية. فكتير مننا لا يعلم أن الكتعة كان صوتها جميل، وفي أول مشوارها الفني كانت تقوم بالغناء زي ما ذكرنا، قامت بالغناء في فيلم اليتيمتين. ولكن بالرغم من أنها بسبب كوب الشاي حطم حلم نعيمة الصغير بالغناء واستكمال مشوارها الغنائي، إلا أنه كان سبب في شهرتها بصوتها اللي تغير كثيرا وأصبح غليظ وليس شبه أصوات أحد، جعلها تنجح في أدوار الشر والحماة الشريرة، واستطاعت أنها تقوم بالعديد من الأدوار العظيمة بسبب صوتها الفريد. أما عن قصة طريفة لإعلانات الفنانة نعيمة الصغير، فتداول المستخدمين مواقع التواصل الاجتماعي مقطع فيديو للفنانة نعيمة الصغير أثناء ظهورها لإعلان لبسكويت الشمعدان بطريقتها المميزة. وكان سبق وحكى محمد عشوب المكير الشهير بتعامله مع عدد كبير من النجوم خلال برنامج الصندوق الأسود عن قصة هذا الإعلان اللي ظهرت فيه نعيمة الصغير وسبب عدم عرضه على شاشات التلفزيون. وكشف عشوب انه اقنع المنتج والمخرج صلاح حبيب بان تشارك نعيمة الصغير في حملة اعلانات الشمعدان بدلا من الفنانة شيرين رضا اللي ظهرت من قبل في اعلان للشمعدان. فبيقول معرفش اقتنع ازاي، وقلت له هي هتاخد 10,000 جنيه، قالوا لا هم 5,000 بس. بعد كده ذهب عشوب إلى نعيمة وقال لها إنها هتقدم إعلانات للشمعدان مقابل 3000 جنيه ليها و2000 جنيه له، ولكن ردت عليه ليه انت اللي هتمثل. واتفقنا في النهاية على أن تحصل هي على 4000 وهو هيحصل على 1000 جنيه.
وكان أول مرة أعمل لها مكياج فظيع، عملت لها كليوباترا وعملت لها راقصة وعملت شخصيات كتير. وبالفعل تم تصوير الإعلانات وحصلت على مبلغ من صلاح حبيب اللي انتهى من مونتاج الإعلانات وسلمه إلى الشركة. الشركة ما دفعتلوش لحد دلوقتي، قالوله هنبعته للتلفزيون عبال ما ناخد الرقابة ونديك فلوسك. وتفاجأ الجميع من رفض تام من التلفزيون لعرض إعلانات الشمعدان اللي بتظهر فيها نعيمة الصغير. قالوله إن نعيمة الصغير بتصدر إيحاءات جنسية. صلاح لطم وجالي قلتله ازاي انا جايب رقاصة، انا جايب ست حاجة. وتابع الشوب القصة قائلا: صلاح قال لي انت ضحكت عليا وقلت لي هات نعيمة، حسبي الله ونعم الوكيل، اعمل ايه في الاعلانات دي؟ قلت له عرضها في السينما. اقنع طاهر القويري. قال لي طاهر عايز يضربني بالنار، انا خدت الفلوس وعملت الاعلان وقالوا لي لا. وبعد كده ذهب المكير الشهير إلى نعيمة ليخبرها إن الإعلان رفض عرضه وإنهم عايزين الأموال اللي حصلت عليها مقابل تصوير الإعلان. قالت فلوس إيه؟ قلت لها قالوا إنك أصدرتي إيحاءات مش مؤدبة. سمحت كده وراحت لرقيبة التلفزيون بنفسها وقالت لها ده عرضي وإنها لا تسمح إنها يقال عليها ذلك. فردت عليها قالت لها اصل فيها الذات عملتيها، فده اللي خلتهم منعوا الاعلان. وانتهى عشوب من حديثه بان ظل المخرج صلاح حبيب والفنانة نعيمة الصغير مقاطعينه فترة طويلة بسبب ما حدث في هذا الاعلان. الفنانة نعيمة الصغير كانت بتحب الفن والسينما كتير جدا، وملامحها لم تجعلها تظل في دور السيدة الشريرة فقط، فأدت الكثير من الأدوار الكوميدية، واستطاعت أن تعطي للسينما قرابة 185 فيلم من سنة 1948 إلى سنة 1961، وهو عمر مشوارها الفني اللي هو حوالي 40 سنة. وقدمت خلال مشوارها الفني أدوار فنية علقت بأذهان المشاهدين زي حب في الزنزانة ورايا وسكينة والزوجة التانية، وغيرهم طبعا من الأفلام الكتير زي الشقة من حق الزوجة، وأفلام كتير أبدعت فيها الفنانة نعيمة الصغير. وتوفيت الفنانة نعيمة الصغير في 20 أكتوبر سنة 1991. ومن أشهر الأفلام اللي شاركت فيها هي الرجال والقاهرة 30 ومولد يا دنيا وشلة الأنس وسونيا والمجنون والقمر ومكالمة بعد منتصف الليل وشفيقة ومتولي ومع سبق الإصرار واسكندرية ليه وقصة الحي الغربي والمشبوه وقهوة المواردي وحب في الزنزانة ونعيمة فاكهة محرمة وشهد الملكة ورمضان فوق البركان والزمار والبدرون ولعدم كفاية الأدلة وجري الوحوش وأيام الرعب وعليش دخل الجيش وليل وخونة وإلا أمي. أما عن زوجها الفنان محمد الصغير فهو اسمه الحقيقي محمد عبد المعطي، وهو مطرب شعبي مصري من مواليد سنة 1917 في حي اللبان في الإسكندرية، وتزوج من الفنانة نعيمة الصغير، وعملوا مع بعض كمونولوجيست في فرقة إبراهيم حمودة وبعد كده في فرقة إسماعيل ياسين، وانضم للعمل الإذاعي بإذاعة الإسكندرية، وكانت وفاته في 26 نوفمبر سنة 1996. ومن أعماله التمثيلية الإذاعية هي سمر، أبو العروسة، أبو فراس الحمداني، الرملة البيضة، الحارس، الله، باب التوبة، حلقة الأنفوشي، رمضان في الأسكندرية، سوق راتب، سيف الأسكندرية، عروس البحر، لقاء في رمضان، نصيبك يصيبك، ووجه بحري. وطبعا أمنا الغولة أو الكتعة هي أشهر ألقاب للفنانة نعيمة الصغير، واللي بنسمعها على طول بنتذكر الفنانة نعيمة الصغير، وهي أيضا لقبت بشريرة السينما المصرية لبراعتها في تقديم أدوار الشر بعد ما تبدت حلمها في الغناء بسبب المؤامرة اللي كادت أن تنهي حياتها.
لو عجبك الفيديو ياريت تشترك في القناة وتفعل زر الجرس ليصلك كل جديد. شكرا على حسن المتابعة وإلى اللقاء.